انا هسألك عن الامازيغ بعدين، بس الاول انا عايزك تشرح لي انت بتعمل ايه. اشرح لي مفصل الفيديو بتاعك بيبقى عبارة عن ايه. انا بعمل ايه؟ انا بعمل ايه هو بيختلف، لان انا ماليش محتوى ثابت او ماليش حاجه انا بعملها ثابته. انا بالعكس انا متنوع في حاجات كتير، فتلاقيني ممكن النهارده بجرب عربيه جديده مش عارف فين، بكره بسافر بلد جديده بكتشف فيها حاجه ممكن مثلا محدش شافها قبل كده، بروح مش عارف اغلى غرفه مش عارف فين عشان نشوف هي عامله ازاي. فدايما الشغل بتاعي او المحتوى اللي انا بقدمه هو محتوى استكشافي، بستكشف اماكن جديده، بروح اشوف ناس او ثقافات جديده عنا او عن المتعارف عليه، بس فهو دايما تبقى حاجه مختلفه يعني.